بص، ساره كانت اخصائيه نفسيه موهوبه جدا، كان عندها علم، كان عندها خبره، كل اللي اشتغلوا معاها كانوا بيشكروا فيها. كان عندها بس مشكله ان هي كل مره بتحاول تسوق لنفسها، تحس ان هي بتقلد غيرها وان كلامها مش واصل للناس اصلا. كانت متلخبطه بين انها تتكلم بطريقه علميه جدا ولا تتكلم بطريقه بسيطه تخلي الناس تفهمها. لحد ما في يوم حضرت ورشه كانت بتتكلم عن البيرسونال براندنج، وساعتها سمعت جمله اتقالت يمكن غيرت جزء من تفكيرها: انت مش مجرد اخصائي نفسي، انت علامه تجاريه. طريقتك في الكلام والتواصل هي اللي بتميزك عن غيرك. ساعتها ساره فهمت ان لازم يكون عندها هويه خاصه، مش مجرد انها تنشر بوستات زيها زي غيرها. المعنى اللي احنا بنقول عليه كلنا حاجه اسمها براند شخصي. طب يعني ايه تبني براند شخصي؟ الناس بتفهم موضوع البراند الشخصي غلط، ان هو مجرد لوجو او اسم. فكره البراند الشخصي هو انطباع الناس عنك، يعني لما حد يشوف محتواك او يسمع اسمك يفتكرك بايه، اسلوبك، طريقه كلامك، نوعيه المحتوى اللي انت بتقدمه. كل ده بيكون جزء من شخصيتك الرقميه اللي موجوده على السوشيال ميديا. ازاي تبني براند شخصي قوي ليك انت كاخصائي نفسي؟ اول حاجه لازم تعملها انك تحدد المجال اللي انت هتشتغل فيه بوضوح. انت متخصص في ايه؟ علاقات، اضطرابات نفسيه، صحه نفسيه للاطفال. التخصص بيخليك اسهل في عمليه التسويق. رقم 2 ان يكون عندك اسلوب مميز في الكلام، تتكلم بلغه علميه ولا تبسط المعلومه وتنقلها بطريقه سهله؟ هتكون جد قوي في كلامك ولا هتضيف لمسه خفيفه كده من المرح مع الناس؟ المهم في الموضوع ان يكون ليك انت الطريقه بتاعتك انت الخاصه بيك. رقم 3 تبدا تحدد ايه هي القيم والرسائل اللي انت عايز توصلها للناس، ايه هي المبادئ اللي انت هتشتغل بيها، ايه هي الحاجه اللي هتميزك عن غيرك. رقم 4 تشتغل على الفيجوال ايدنتيتي من خلال ان انت تستخدم الوان ثابته، تصميماتك، تخلي عندك ستايل موحد كده للبوستات بتاعتك والفيديوهات بتاعتك. صور البروفايل بتاعتك تكون واضحه وتكون احترافيه بتتناسب مع المهنه اللي انت بتشتغلها. رقم 5 تفضل مستمر ومنتظم. مش لازم تبقى انت انشط واحد على السوشيال ميديا، بس لازم يكون ليك تواجد مستمر حتى لو بوست واحد انت منتظم بيه في الاسبوع. رقم 6 تشارك خبراتك والقصص اللي بتمر بيها. الجمهور بيحب يسمع القصص اكتر ما يسمع المعلومه زي ما هي. احكي مواقف، حاول تعرض حالات مريت بسلام معاها، بس خلي بالك ما تنتهكش خصوصيه العملاء، وشارك رحلتك في المجال. المهمه بتاعتك النهارده انك تبدا تكتب بقى 3 حاجات بتميزك عن باقي الاخصائيين النفسيين، تستخدمهم في تعريف نفسك اونلاين، وتشوف ايه هي الحاجه اللي نفسك الناس تفتكرك بيها لما يشوفوا اسمك كاخصائي نفسي.